مساء الخير عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله البنات غنرجع لكم. هنا كنت سجلت فيديو ونسيت، كان خدام القران، داكشي علاش قلت نعاود نهضر معكم. تلاقاو البنات في فيديو جديد ونهار جديد، بقاو معايا. ديما كنوريكم هكا الاعمال اللي كندير في la page انستغرام ديالي اللي كنخدم بهم، وما عمري وريتكم ال mini atelier اللي دايرة في الدار اللي كنقاد فيه هاد الاعمال. شي وحده كتشكر راسها الجميلة الرائعه. هانتوما شوفوا هاد ال box هذا صوبتو الكليانات ديالي بمناسبة السنة الجديدة اللي جاية في الطريق. راه بقى والو شهر، الناس من دابا كيكومونديو هكايا les box ديالهم و les boîtes ديالهم. هذا البنات ديال عروستي، تا فيه الشوكولا، مزيج من الشوكولا. غنخلي لكم هنايا les photos ديالو ولا نخلي لكم الفيديو. البنات درت لها الشوكولات هذا الذهبي والحمر، خلطت لها بين قليبات وبين هذا الداير. هانتوما الشكيله جا غزاله البنات. ان شاء الله غادي حتى هو غنشاركو معكم هنايا. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش الانستغرام يدخلوا البيفي باي غيزلان، الانستغرام دايرة بيفي باي غيزلان، وغندير لكم دويره في l'atelier المتواضع. هنا البنات درت les box و les chocolats و les dragées، les sujets dragées اللي كنقاد. وهنايا هاد الغويصه العجيبه، شوفوا درت ال papier باش ما يتلقيش فوق الطبيله، حيت بالخدمة وبالزربه. هانتوما شوفوا كتبقاي تزربي وهذا دغيا سخون وكيطلق ديك السخونيه. وهذا المهم هذا هو l'atelier البسيط ديالي اللي كنبتكر فيه واللي كنرتاح. هانتوما البنات نقرب لكم حيت déjà مصوره التصاور ديال الانستغرام، ولكن من الاحسن هكا نقرب لكم بهذه الطريقة هذه. هانتوما لعبت الطبقة الاولى درت فيها الورد، ميلونجيت ما بين شوفوا عاد كيبان ليا داك ديال اللصقه باقي كنفيني فيهم الابيض وهذا وال orange، بحكم انني درت حتى الشوكولا مخلط. هنايا درت des boules ديال الشوكولا مع وريدات بويض. هنا درت هاد السميطه هادي ديال كيندر. هنا تقريبا البنات اربعه ديال الباكيات كبار ديال كيندر اللي درت فيهم ونص وحده صغيرة صافي. والفوق البنات كي كتشوفوا درت رافايلو فيريرو روشي والشوكولا تاني قليبات، ودرت وريده هنايا في وريده في الاحمر، ودرت لها عقيقة هاك نتوما في الوسط، زعما راه ال thème هو هذاك. درت فيها عقيقة زعما ال thème فيه الابيض والاحمر، عقيقة وحيده في الحميمر. المهم قولوا لي كي جاكم هذا ال box هدايا. واللي بغاها البنات يتواصل معايا على الخاص، غنخلي لكم numéro التليفون ديالي هنايا. وكاينين des box اللي متنوعة، وهذا ديال عروستي الغزالة حتى هي بغات هكايا ال doré، واحد الحقيقة طاحت، بغات ال doré وال rouge حتى هي. وهنايا درت لها هاد السميطه هكا ب chocolat doré، هنايا doré، ودرت قليبات في الشوكولا هكايا حميمر. هنايا تاني درت des boules chocolat حمر وخلطت ما بين ال doré والاحمر. وهنايا درت الشوكولا هانتوما وحده ذهبية وحده حمراء، وحده ذهبية وحده حمراء، وحده ذهبية وحده حمراء، لصقتهم. درت وريدات هنايا كي كتشوفوا في الابيض، ودرت هادو هنايا. قولوا لي رايكم بكل صراحة، ويلا معايا تشوفوا l'atelier. هانتوما مكان بسيط جدا، هادي كتعجبني فيما البلاصة اللي عزيزه عليا كنحط فيها هادي ديال بناتي وانا في الوسط. المهم فيها les box اللي مازال، هادو مازال ما عمرتهم، هادو مازال ما عمرتهم، هادو حتى هما، والشوكولا les box حتى هما هادو ها هما باقيين نقادهم، والورد باش كنخدم الشوكولا باقي داير واحد ال coin الشوكولات حيت ثقيل الشوكولات ما شاء الله ثقيل، ما حطيتوش في هادي حيت هادي ما كتزادش تقل بزاف. هادو حتى هما des box غنقادهم البنات. نتهلا فيكم في هاد راس العام. هادو قديتهم déjà راني وريتهم لكم، نعاود نوريهم لكم هنا في اليوتيوب. هاد الشوكولا والورد والشمع اللي كنقاد به. ايوا ودايره هنايا هادو باش كنخدم بال cercle ديال البيفي حطاهم هنايا، حيت هادو دغيا البنات كيضيعوا دغيا، ما درتهمش المحل دغيا تخدمي بهم دغيا كيضيعوا. وهنايا هادي حاولت ندير فيها هكايا الورد اللي كنخدم به، خليتهم هكا في sachet تهم. هنايا النفاخات، هنايا السينتا. صافي، هذا ما كان البنات. قولوا لي رايكم. غندير هنا واحد اللوغو كنفكر نديرو، قولوا لي رايكم. المهم هاد البليصه ما تجيوش على هاد المينات، خارج قدام واحد الخدمه. قولوا لي رايكم. وقلت لكم غنشارك معكم هاد les box هادو، بلاتي نحلهم. هانتوما هاد الخيش تا هو غنقاد فيه شي حويجات، غنبارطاجيهم معكم. هانتوما قولوا لي رايكم. هذا الصغيور البنات، صغيور تقريبا درت ليهم نفس ال thème. هذا ال moyen وهذا الكبير. شفتوا؟ قولوا لي رايكم بكل صراحه. لكم هادو البنات قريعات اللي كنصاوب فيهم. هنايا حتى هما كاينين des box، راه هما ان شاء الله غادي نقادهم. هذا حتى هو غنقادو، انا تقديت ليه المسائل ديالو. الشوكولا غير راكم عارفين غنيين عن التعريف. هذا اجي انتي فين غادي؟ ايوا ولا ما كنتهلا فيكم. وان شاء الله دعموني دعموني، ان شاء الله غادي نرجع لليوتيوب بقوه. صراحة اليوتيوب راه واخا ما عطيناش، ولكن كنبغيو نبارطاجيو هذا الخير مع حباباتنا ونعطيهم هكا افكار، واللي بغى شي حاجة مرحبا. ايوا اللغة العربية ما منين جاتني، مرحبا به. المهم مرحبا بكم كاملين. شاركت معكم l'atelier بسيط، وقولوا لي واش ندير هنا buffet by غزلان، نديرها بالذهبي ولا بال noir؟ قولوا لي الذهبي بحالاش، بلاتي نجيب لكم بحالاش. ها نتوما بحال هادي نديرها في ال doré هكايا، تكون بهكا، ولكن الحروف ما نديرهمش كبار بحال هكا. قولوا لي بحال هكا الذهبي هكا نلصقها هنا ولا ندير noir؟ يلا جاوبوني هانتوما. وهنايا كاينين القريعات دوك هادو يصلح فيهم البنات، هادو فيهم الف مبروك، يصلح فيهم les dragées، يصلح فيهم سلو، يصلح فيهم هكا الشمع. غنبارطاجي معكم البنات هادو ديال الشمع تا هما درتهم، ما عرفتش هاد الفيديو ولا فيديو اخر ماشي مشكل. هادو حتى هما ديال les dragées، هادو تاع الحنة les couleurs هكايا كاين الخضر والبيج والكرونه، وكاينين هادو ديال الزياده، ال thème ديال مع هادو déjà شاركتو معكم. غنشارك معكم شي بيفي الى عندي déjà مصوره فيه هذا، وصافي بلا ما نكثر معكم الفيديو. انا اصلا قررت كنخرشش نرجع اليوتيوب، بلاتي نقلب الكاميرا. ايوا نتوما قبلي غير على خاطركم الناس اللي كيقولوا لي رجعي اليوتيوب غير توحشناك رجعي، شكرا لكم بعدا بزاف. والله كان كيسحابني واش غيابي ولا وجودي بحال بحال، ولكن تلاقيت الناس العزاز الصراحة اللي واخا واحد الكمية اللي هي قليله اللي متبعاني، ولكن الحمد لله عليها. كتحسي بهم كيبغيوك، كتحسي بهم كيفتقدوك، كتحسي بهم باغيين لك الخير. شكرا لكم بزاف البنات، وها انا رجعت لكم. نتمنى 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 عرفتوا بعض المرات شي حاجة بسيطة كتعكزني وحق الله العظيم. الخدمة بعدا كنت وعدتكم، سمحوا لي، كنت قلت لكم غنجلس من الخدمة وغادي نبدا نبارطاجي معكم هكا يوميا. تلاقيت راسي الخدمة ديال راسي اللي انا اللي درتها وانا اللي بغيتها، ما كنلقاش البنات الوقت، والله القسم ما كنلقى الوقت. راكم عارفين، سمحوا لي قلت لكم راكم عارفين les buffets الوقت اللي كيديو. الا كانت عندك شي commande كان قاد كلشي بيديا، les sujets dragées، les chocolats اللي هكا كتشوفوا، كلشي كنعملو راسي. وصراحة وليت ماشي وليت، حيت انا اصلا ما كنتش خدامه خدمة ديالي لراسي، وليت ما كنرتاح وقت ما عندي شي خدمه، ما كنرتاح حتى كنساليها ونهز ال matériel ديالي ونتلاقى كلمة شكر من ال client. هاد كنتنفس، كنكون مستريسيه يا البنات يا البنات. تحية للحبيبه جهاد، غزاله والله الا غزاله، الله يجيب لها الشفاء في هذا الفيديو هذا. راكم عارفين مسكنه. المهم بلا ما نكثر عليكم، هادشي اللي بغيت نقول لكم. ان شاء الله دعموني باللايكات ودعموني ب les commentaires وقولوا لي رايكم وانتقاداتكم واي حاجة قولوها، راه القناة قناتكم. وان شاء اي حاجة بغيتوني نبارطاجيها معكم، بغيتوني نشاركها معكم، ما عليكم غير تكتبوها لي في commentaire وتهلاو لي في ريسكم. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش باللايكات وال partage والجيمات. bye bye عليكم.